دابا كما شفتوا اخوتي العزاز الغاليين، ما عرفت لا نقول لكم السلام عليكم ولا صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم. هذا الفيديو الثاني ديال الغدا ديالنا. داز الفيديو ديال صباح العيد وخرجنا ودورنا هذا. دابا جا اللحظة اللي حيدنا على حويجاتنا، دخلنا للكوزينه، المطر، البصله والثومه ضروري. دابا كما شفتوا اخوتي غنشارك معكم الغدا، وعلاش لا. دابا غادي نصور ان شاء الله. عندي هنايا شوية د اللحيمه. كل واحد عنده خيره في دارو، ولكن حنا نشاركوا معكم اليوميات ديالنا وصافي. عندي شوية ديال الثومه، ها هي شوية ديال الربيع. عندي هنا كيلو ديال البصله، عندي هنا نص كيلو ديال الزبيب، ها هو دايرة في الماء باش يفزك. على حسب ولادي، رمضان كامل هما يقولوا لي ماما صوبنا مروزيه، صوبنا المروزيه، بحال هكا اللي طيب وتحط وصافي. دابا غادي نشاركها معكم ان شاء الله. راكو راه دايرها في القناة وفايته حطاها، ولكن المهم اليوميات ديالنا ضروري خاصنا نشوفوها معكم. دابا غادي نكمل هنايا العطريه ديالي، غادي نصاوب بصله على حساب بنتي معاها صحاباتها وداك الشيء، وما يمكنش نوريكم العطريه والزيت وداك الشيء، كل واحد راه عارف وراها عندي انا راه حطاها في القناه. تبارك الله عليكم، وتابعوا معنا الفيديو، جمجموه مزيان. نجمع ماما هاد العطريه هنا ياك؟ تقطع هادشي وديرو هنا، شنو نصايبو اخر؟ صافي ما نرد. شنو تاع العطريه اللي دير هنا؟ ملي تجي ديرها نصورك. العطريه ان شاء الله. يلا. دابا كما شفتوا خوتي العزاز الغاليين، راه مع المغافره الناس يجيو يدقوا ونخرجوا نتغافروا معاهم. الله يجعلها مقبولة منا يا ربي، امين. دابا الغدا ديالي راه وجات، والله ما صوت معكم العطريه وصوت داكشي من الاول. المهم المروزيه راها عندي في القناه، انا طيبت اللي عرفت صوتو لوليداتي. دابا عندي هنايا هذا سميتو فقوس. فقوس، غادي نحكو وغادي نعصر عليه هاد 4 الليمونات. عندي هنايا 3 ديال البيضات. ديال بيبي. ديال بيبي. عندي شوية التمر. باش غادي نزوقو ان شاء الله يا ربي. نوريكم الكوكوط ديالي، هانتوما راها واجدة مع السلطه. كاين اللي كيقول لنا المروزيه ما كتصايبش بالبصله، ولكن حنا المهم هادشي بغينا نصايبوه بالطريقة ديالنا، وانتم كتبقى لكم حرية الاختيار، ممكن انكم ما ديروش البصله نهائيا. عندي شوية الحليب هنايا خلطو حتى هو، غادي نشاركو معكم. بسم الله. هانتوما. تبارك الله ما شاء الله. حتى هو اللهم بارك وزد في ذلك. حتى هو غادي نجمعو ان شاء الله. المهم ما نشارك معكم اي حاجة. دابا غادي نحك هذا ونعصر عليه الليمون ونرجع معكم. كما شفتوا خوتي، دابا من بعد ما جمعت الزبيده ديالي هي السمن، حطيت الفقوس ديالي هو هذا، هانتوما راه درت له الليمون، درت له السحتار، هانتوما تبارك الله. غادي نديرو الزليفات وشوية ديال السكر. ودابا غادي نصفي هاد اللوينه ديالي باش ديك الساعة صافي غادي نقطعو الخبيز ونحطو ونوضو وليداتي يتغداو. محمد وخديجة ناعسين، ناضو بكري، وانا وفاطمة الزهراء مازالين واقفين. ما صابرين. قاسم ما عاد كيفاش وقع له، مشى يصلي تقلب على بعد كيفاش ناض عواج، قال لك الصيكان. تحلت فيه الباب. قال لك من الصيكان. من الصيكان، وتا عاد كيفاش قال لك تلفت هيثم بظهره تحلت فيه الباب. اللي يعرف شي حاجة على الباب يحط sciatique، عندي ال sciatique اصلا. ايوا الله يشافيه، حتى هو راه ناعس. دابا يهضر معكم يشكي لكم ال sciatique ديالو. غير سير. حط فاطمة الزهراء. غير سير سير كب شوية سير. الصفايه. ونصفيوه هنايا في هاد البويدو. بسم الله على بركة الله. عبالكو شي سمينه باقية سقطوا عليها. صافي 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 خلعني. فوز. الله الله الله. جيب هذا. شد صافي. يا ربي. قزروره. انت. ايوا الله يجعل ايامنا وايامكم المشاهدين أيامنا بويض. بيض. دابا هاد البيوضيه نخليوها باش تبيض علينا ياك. حاولي نمسح، استغفر الله. غبيض علينا. تلقى الريحة. يلا شد صافي، عاود وقف الكاميرا تصافي باش ما هاكا. شنو صافي قطعها نخليها جوج. غير قطعها. طب باش بسم الله. مكرني قطعتهم بحال الورده قبيلة نسيت. ودابا باش انا بغيتك باش انا قلت لك واش انا نقطعهم هكا بحال الورده يجيو زوينين. تبارك الله البيضة الدبيبي. خلي خديجة دوز تعبي. وهاد اللبينه الله جاب الله يرحم الوالدين دموا ليها، جات في هاد النهار ديال العيد الحمد لله. وزا اختي بسم الله. عندك غير بشوية. بسم الله. والله الا غنسمحوا لنا المشاهدين ما تغديتو شي معنا. بسم الله تبارك الله ما شاء الله، جات يا سلام. هذه الشهيوه اللي تعجب فاطمة زهره بنتي. بحث وقيله الوسط شوية. انا ما بغيتش نخسر هاد الحينه، خليتها مشموله، خليتها مخموله باش تجيكم مروزيه، مروزيه بالزبيب والبصله. راه غيكتبوا لنا بزاف تعاليق المروزيه ماشي بالبصله، حنا بغينا نكوها بهاد الطريقة وانتم كتبقى فاطمة زهره ما تحاطش بنتي، كاين يخليونا في كومونتيرات واش كاينه ولا لا. انت تقول لي ما كايناش، ما كايناش، فايتنا صايبناها نيت بالبصله ما، ولكن قليله. دابا حنا خصنا هكا نسقط شي شوية، ضروري بحال الطاجين لما لصقش ما يعطيش البنه. هو شوية هادشي كان طلع بزاف داكشي من تما. صافي نديرو البويضات التميرات. الديكور حنا عصبناه روسنا، ما عرفناكم لد يعجبكم لا تعيبوا علينا لالا. الزيتون عندنا ما عندناش، ماشي مشكل. عرفنا الزيتون اللي ناخذنا ولا لا. كيصيفط لي شي لقيطه للتيك توك. صافي غادي نقطعو خبيز دابا. الوالد هو هذا بالبيض. نعم السي الحاج. ايوا السلام عليكم. الغدا ديالنا هو هذا نهار العيد. ايوا قبلوا علينا. ايوا كما كتشوفوا هذا هو الغدا ديالنا واللي خلق علينا الوالدة وصفنا المروزيه، وتبارك الله عليكم. توحشناها والله العظيم الا توحشناها بزاف. كما شفتوا هذا هو الغدا ديالنا المتواضع، صابتنا ماما المروزيه الله يخليها لينا يا ربي، وشاركنا معكم هادشي اللي كان. ايوا دابا غادي نكبوا هاد البينة اللي جات في الوقت ديالها مناسبة، جات في هاد النهار العواشر. الله يقوي الخير على موالين الخير. غزاله تبارك الله، ما بغينا نديرو لا مناضه لا والو، على الحليب صاحي تبارك الله ما شاء الله غزال وطري. ايوا شاركنا معكم بزاف. ال dessert ديالنا هو هذا، الغدا هو هذا ديالنا هو هذا ما شاء الله. اصلا ولفنا الصيام، جاتنا النهار في شكل الماكلة ياك ماما، جاتكم في شكل، جاتني في شكل هاد النهار كنفطر بحال هذاك الرمنا. ايوا كما شفتوا خوتي العزاز الغاليين قبلوا علينا هاد الريجيم جاب لي ولدي البارح، الله يرضى عليه، الله يحفظه ليه، الله يسهل عليه من الخديمه ديالو. شكرا له.